هاي قبل. تفضل. قبل كنت ماخذ عنك فكرة مو زينة. وهسه؟ أكيد هسه تغيرت. بس تدري اكو ناس ما اعتقد راح يغيرون فكرتهم عني. اي بس انت لازم تحاول تغير هاي الفكرة عنهم. مناسبة، حياة خابرتني اليوم، قالت لي عرفت هي وطن منه. راح تدز لك رسالة تطلب بيها انه تلتقون بنفس المكان اللي التقت بيه بوطن، اللي هو اعلى نقطة ببغداد. بس تريد نصيحتي؟ لا تروح. ليش؟ راح تكتلك. انت ليش دا تقول لي؟ لأن وعدتك انه انا ما اخونك. بس انت ايش خنتها؟ لا ما خنتها. بعدين راح تعرف ليش.